بجاطة شبس من ايدي. ميرسي فدو. لا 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 لا، شيله من وجهي. لا فدو، بدي اسألك سؤال. قولي. شي انا ضعفانة شي؟ لك يا حياتي، من اول ما تجوزنا كل ما بقعد انا وياكي بتسأليني ذات السؤال. طلع فيي، ضعفانة؟ دخيلك، ما انت كمان من اول ما تجوزنا كل ما بسألك هيدا السؤال بتجاوب هيدا الجواب. طب ما تطلع فيي وقول لي ضعفانة. عن جد ضعفانة؟ لك طلع فيي. ضعفانة ضعفانة حياتي، ضعفانة. ضعفانة كتير او ضعفانة شوي؟ منيحة منيحة. ليكي بدك لمزبوط، انا بحبك تضلك ملزلزة. شو قصدك تقول؟ انه انا ملزلزة؟ لا لك يا حياتي، انا قصدي اقول انه انت بحبك تضعفي. زيد، هلا قلت لي ملزلزة. لك بحبك تضعفي، بس ما تضعفي كثير، يعني ضعف شوي مش كثير. بس انا ما ضعفت كثير، انا ضعفت شوي، يعني انا بعدني ناصحة؟ لا لا لا، منيحة. يعني انا ضعيفة هيك؟ ضعيفة وبتجنني. منيح يعني؟ لك بتجنن وحياة عيوني ضعيفة. مبين اني ضعفانة. شي ما بتصدق. ضعفانة منيح. ليك حياتي، هلا رح نحضر فيلم بجنن اكشن. مين بيمثل فيه؟ مين؟ مونيكا بلوتشي. يخرب بيتها، لك شو هالجسم هذا؟ ولك شو هالجمال؟ ولك كيف بيخلقوا هيك هودي؟ ما بعرف. بتعرف شو؟ انا عم فكر نزل بعد شي 2 3 كيلو. نعم لا لا، هيك منيح حبيبتي، هيك منيح. لا لا مش منيحة، مش منيحة هيك، منا ضعيفة زيادة. لشو بدك تنزل 2 3 كيلو؟ ليك ما بعدك عم بتقول انه مونيكا بلوتشي مثل ما هي بتجنن وحلوة وجسمها بعقد، ما مونيكا بلوتشي مثل العودة، ما هودي بيقعدوا بلا اكل. لك حياتي استغفر، يعني نحن بهمنا النتيجة، قاعدة بلا اكل. لا يعني جسمها حلو؟ ايه منيح منيح منيح، هي منيح منيح. يعني انا لازم اضعف بقى. لك يا حياتي ما تضعفي ولا جرام، انا شايفك احلى من مونيكا بلوتشي. عن جد؟ لك اللي عنده كرون بيطلع لي بمونيكا بلوتشي. يعني انا هيك جسمي منيح؟ لك شو منيح؟ لك قمر. يعني ما لازم اضعف ولا شوي؟ ولا ربع جرام. وضعفانة ما هي؟ والله ضعفانة. عن جد فدو؟ ما تقولي لي فدو بطريقة يا عالم يا ناس يا هو. ولك انا مساء الخير. شو هالعمود المكسور اللي ظهر فجأة هيك بيناتنا؟ منو هيدا؟ خير؟ ها؟ تفضلي. المفتاح السحري، لك يا وجيه بشرفك، كم مرة صرت مقشطك على المفتاح؟ ولك شو انت؟ ولك انت معمل صب مفاتيح؟ مدمر يا فادي، مدمر. يا حرام. مدمر يا كريم، مدمر. يا حرام. شو شو عم بيقول هذا؟ شو مدمر يعني؟ ما بعرف بفهم عليه، شو مدمر يعني؟ أكيد ما عم تفهم علي يا فادي، لأنه بحياتك ما دمرك الحب. حب؟ ولك حبة تطلع بلسانك، قوم أحسن ما هفك بكس دمرك هلا، قوم في المنون. يا ما شايفني قاعد والمرة انه قاعدين بالليل نحن حبيبي بس مشان الحب، أنت منين فت على هنا؟ يا فادي روق روق، ولا وجي جاي مدمر لعنا، عم بقول لك مدمر والحب، بتقله فل. لك أنت الوحيد اللي بتفهميني يا كريم، كرمال هيك أنا بجي لهون، لأنك إنسانة حساسة، رقيقة، ناعمة. بتعرفي لولو؟ لولو صاحبتك؟ وي لولو بتكون صاحبتي الجديدة، my best friend. بعرفها، شو بها؟ دمرتني يا كريم. بس اعمل لك هب لك قوم قوم في النوم يا خي، شو لك كلمة بتقلي مدمرتني؟ قوم يا خيي قوم أحسن ما تدمرنا الليلة يا وجيه. يا فادي. ليلة ليلتنا يا مدمر. فادي صديقك جاي قاصدك، عم بيقول لك مدمر، لولو مدمرته، الحب مدمره، لك خلص اتركه اتركه، خلينا نعرف شو القصة. قول يا وجيه شو صار؟ لولو عم بتعذبني يا كريم، كل الليل عم فكر فيها ليل نهار. بس هيدا شي منيح يا وجيه. منيح، بس المش منيح شو؟ شو؟ اني عم غار عليها كتير. لك هيدا شي مش انه مش منيح، بالعكس هيدا شي كتير كتير منيح. اليوم علقنا ببعضنا وعلي صوتنا على بعضنا وتركنا. خير ما عملت. برافو. حرام عليك، حرام عليك، حشو خلقته يا وجيه؟ لولو بتشتغل صحفية، journalist يعني، وبطبيعة عملها انه تعمل مقابلات مع الفنانين. انا ما عندي مشكل تعمل مقابلات، ما عندي مانع، بس انه توصل لوصيلة تعمل مقابلة مع اجمل فنان بلبنان بكافيه en plein air وقدام العالم كله، كل بعد الظهر، والمقابلة تاخذ 10 دقايق بس. ما قدرت تحملت. ما قدرت تحمل. شو عملت؟ شو بدي يكون عمل هذا الفاشل؟ بكون رح طب عليها على الكافيه، كمشها بشعراتها هيك، برمة برمة اثنين ثلاثة وشرحتها بالكافيه كلها. لا ما اسألك، وجيه ما بيعملها. بلا عملتها. مش بايدي يا كريم، مش بايدي، مش بايدي، بغار عليها كثير، بغار عليها. شو بعمل؟ لك بتقوم بتروح بتشرحتها من الكفات. الله شرحتها. شو بعمل يا كريم؟ بغار. هلا المهم، هلا شو بدي اعمل؟ هلا انا بقول لك شو. معلش اسمح لي. اول شيء استاذنا بتقوم بتنقبر، بتطلع بتنام باوضتك، بتتركنا، وبكره الصباح رباح بنلاقي لك هيدا حل هالمشكلة هيدي كلها. لك انت شو انت؟ لك انت بلا ضمير، ولك انت ما عندك جنس دين الاحساس والذوق. لك الزلمة جاي قصدنا حتى يشكي همه، حتى يلاقي مين يسمعه. جاي مدمر لعنا على نص بيتنا، بتقوم بتقله قوم اطلع فيلم من هون، روح نام. اصلا مش جايين نوم. فيني اسهر معكم؟ نعم. لك روق يا فادي روق. اكيد يا وجيه اكيد فيك تسهر معنا. لا شو اكيد بده يسهر معنا؟ بدنا نحضر فيلم نحن. لك معلش بيحضر معنا. وجيه. نعم. بدنا نحضر فيلم لمونيكا بلوتشي، بتحضر معنا؟ مين مونيكا بلوتشي هذا؟ بلوتشي بلوتشي يا اخي، بلوتشي بلوتشي. لا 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 ما بحضر بلوتشي، بدفع يا اخي بدفع. مش بلوتشي، مش بلوتشي، بدفع مصاري يا اخي. لا يا اخي ده بدك يا اخي، مش مدمر اصلا، مدمر. هلا بتحكيني بالمصاري؟ لا لك يا حبيبي ما بدك تحكيني مصاري. لكن ما اسمها مونيكا بلوتشي، جاي تدفع لي مصاري تحضر عندي فيلم؟ هذا فيلم اكشن. اكشن؟ لا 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 ما بحب الاكشن، فينا نحضر شيء ثاني. شيء ثاني؟ مثل شو يعني؟ جايب معي هذا الفيلم، فينا نحضره سوا؟ لك اكيد اكيد. هدي فادي حط له الفيلم. شو اسمه الفيلم؟ الضياع. عيلي عافرد ميلي. عجبك الفاشل وجيه، نزعنا سهرتنا. حرام عليك، ما شفت حالته كيف هي؟ بدك للمزبوط، أول مرة بشوف وجيه هالقد مدمر. أنت كمان صرت تستعمل هالتعبير هيدا؟ عجبك؟ في الضوء. بعد يومين أنا مسافرة مع نادين والصبايا، بدي إياك تهتم كثير بالولاد. خلص بوعدك حياتي، بس إنه ضروري هالسفرة. حياتي قلت لك رايحين group صبايا كلنا بين بعضنا، ورايحين كلنا نعمل shopping ونتسلى، ما تنسى لي سفرتي فادي وخلص. بعدين أنا حكيت مع لور بنت خالتي ورح تيجي تقعد معك، وهي رح تهتم بالولاد. لور اللي 5 سنين ما شايفها. لحق عامين فادي، لحق قالك انت كل ما بروح بزور خالتي بقول لك تعال معي يا فادي، ما بتجي. هياها كبرت البنت وصارت صبية وانت بعدك ما بتعرفها. على كل حال بعدها مثل ما هي بتجنن حياتي ورح تهتم بالولاد، بس انت اهم شيء طول بالك عليهم، ما تضلك تعصب عليهم. انه ما بتغيري رايك خلاص؟ ليك فادي، اذا عن جد بدك فيني ما سافر خلص ما بسافر. ما إلي قلب. ميرسي فدا حياتي انت. رح اجيب لك معي شنطة التياب وصبابيط وكرافاتات. لك حياتي، بما انه بدك تسافري، شو رايك لو منبلش بالوداع؟ هلا سبدي. okay. ما تقولي لي فدا بهالطريقة يا عالم يا ناس ياهو. شو بك فادي؟ دخلي، هي أول مرة بقول هالجملة ما حدا بيطب علينا. أفد. لا تعال عنك لك. اخ وين مسافر؟ الله لا يوفقك يا وجيه، روحت لي سهرة امبارح، ضل قاعد عندي للصبح. هو هذا الفيلم الفاشل الضياع، ولك ريته يضيع وما حدا يلاقيه. انفجار. ايه ايه كريم، تا بيتا. كيفك باب؟ انا منيح، انت منيح؟ كل شيء تمام؟ اهلا وسهلا اهلا وسهلا. لك بيي بلا مؤاخذة منك يعني، بس في سؤال. لك نظرة هيك لورا، دخلك هذا الخشب اللي هونيك، هذا باب بيتنا ما؟ ايه. شايفه انت ما؟ شايفه؟ طلع لي يا اخي، شايفه؟ بلا. دخلك الواحد لما يكون عنده شغله إله ما لازم يحافظ عليها. اكيد. ايه طيب ما زال اكيد بيي. دخلك انت كل ما رحت ورجعت عشو بتفقع طبشي لهالباب، بتهز لي بدني، بتهز البيت قصدي. قصدك طبشت الباب بقوة؟ هيدا قصدي بيي. في مجال بيي عمول معروف تخفف لي ايدك عن هالباب، حاج تطبشو، لك شيل لي ايدك عن هالباب، تشيل ايدي من جيبتي وحاج صلح فيه لهالباب، لك صار مكلفني اكثر من باب الحارة. طيب طيب غيره. ماشي بيي، يعطيك العافية. ايه ايه عفوقة. اي متى رح تعلمني السواقة؟ بدك تتعلم السواقة بيي؟ تكرم عينك، بعلمك السواقة لما بتتعلم تخفف ايدك عن طبشة هالباب. مع انه النكتة بايخة بيي، بس حتضحك لك. خي خي سائل، ما انه ابني هذا يا اخي، يعني ما حدا يقنعني هذا ابني، انا بدك تجيب السائل هذا، يخرب بيته بيشبه الطاووس، اي طاووس نعامه ومنتوفه. بنكي حدا يفتح الباب، لك ما في حدا بالبيت؟ مين؟ مين؟ Bonjour استاذ فادي. يا اهلا وسهلا بفردي، اسم الله عليه، شو لك شو هالبابيون، شو هالجمال اليوم؟ وعيت نايا؟ والله ما بعرف، ليك رح اطلع شوفها واجي خبرك. طب هيك رح تخليني واقف على الباب، ما رح تقلي تفضل؟ لا لا تفضل تفضل، والله يا اهلا وسهلا بفردي، تفضل تفضل. باب هيدا فريدي؟ ايه بيي. يلا دقيقة وجاية. Okay. لا. يا اهلا بفردي، يا اهلا وسهلا بفردي، اهلا وسهلا. استاذ فادي، في اسألك سؤال؟ ايه تفضل. شو رأيك بالزواج؟ شو رأيي بالزواج؟ انه بتنصح الشخص يتجوز او لا؟ ليك فريدي، انا كشخص مجوز يعني انا بكتب دواوين، اطروحات عن الزواج. بما انه رح ناخذ شوية وقت انا وياك، شو رأيك نحط كاسين ويسكي، شوية فودكا، شوية بزورات ونحكي بالموضوع؟ لا ويسكي الصبح ما باخذ، اذا شي باخذ كوباية حليب. كوباية حليب، والله طمنتني. انا الويسكي باخذها بعد الظهر. نعم؟ عم بمزح، شو قصتك؟ فريدي. Hi نايا. كلب وطير، شو الجمال. ايه تفضل تفضل، معلش العيلة الدايم. ايه ايه ايه. باب ليه ما ضيفتوا شي؟ والله طلب مني كباية حليب، بس بعد ما لحقت اعمل له اياها. ما علي، هلا بعمل له كباية لإلي ولإله. ايه. يلا مشي فريدي. استاذ فادي، نبقى بنكفي حديثنا بعدين. Excuse me. هيدا عريس لقطة، هيدا إذا طار من إيدنا اخترب بيتنا نهائيا. شو هالنسمة؟ شو لك شو هالفراشة هيدا؟ Hi. طل القمر، طل القمر. ميرسي. ها شو فتو؟ كيف نمت امبارح؟ كثير منيح، شو نومي بتجنن، وخصوصي من بعد ما حضرنا فيلم الضياع نحن ووجيه، كل الليل احلم حالي ضايع. حرام عليك، زلمة كان مدمر امبارح. شو حرام مدمر مدمر، بده يدمر يدمر لحاله. دخلي مش يومي قطعت هلا؟ بلا. شو بها ما قالت لها bonjour؟ اسألها شو بها. هلا بس تقطع مرة تانية بدي لها. شرفت. Hi يومي. Hi. شو حياتي؟ قعدي معنا. بيي ما في bonjour؟ Bonjour. شو بك حياتي؟ ما بعرف، زهقانة. يا دنيا بنت زهقانة. دلي وقع لنا الحيط، شو بك بتدبل لولوي؟ طولي بالك. لا بيي لا زهقانة. ما بعرف، ما عندي شيء أعمله. طب وين أصحابك يا مام؟ ما بعرف. طب ما دقي لأصحابك بيي، اسألي وينهم، اعملوا شيء انتوا وياهم. دقيت لها لأيفي، أهلا أخذوها يتغدوا برا، وتلفنت لماريا، بيا أخذها عند ستها، وتلفنت لنور، ما بعرف راحت مع أهلها كزدورة. ايه بس طيب حياتي، بركي غير مرة بتقدري تعملي شيء، مع تطلعي قري قصة، اعملي شيء، تسلي مع اخواتك. طيب باب، انت عندك شغل اليوم؟ ايه والله بيي، انا عندي مقابلة مع شخص كتير مهم. طيب انا رح خليكم تزهقوا لوحدكم. سمعتيها شو قالت؟ يا ضلي انا. إيه؟ سمعتها شو قالت؟ ايه والله سمعتها. فهمت عليها ليش قالت هيك؟ فهمت عليها. ليك يا فادي، ليك يا فادي يا دب، ليك قد ايه قلنا ما ظهرنا كلنا سوا بهالعيلة، عملنا شي مع بعض. لك شو كل يوم، لك شو صرنا يعني، صرنا انجا جمعتين. ثلاث جماع. ثلاث جماع. ثلاث جماع ما ظهرنا الولاد، ما عملنا شي سوا. حتى عندي شغل، اجى الشغل فرض، شو بعمل؟ بعمل شغل؟ حبيبي الشغل بالشغل والبيت للبيت، ما لازم الشغل ينسيك عيلتك واولادك. البنت عم تعمل عقدة نفسية، عم بتكون عقد داخلية. انت معك حق، معك حق، والله معك حق. شو رأيك حياتي ناخذهم اليوم ونظهر نتغدى نحن وياهم برا؟ اكيد 100% معك حق. ليكي مش بس هيك، كمان رح ناخذهم كزدورة على مدينة الملاهي. علونا بارك. علونا بارك. حياتي. نايا كثير عبالها تروح، رح تنبسط لما قلنا. اكيد اكيد. رح اطلع حضر حالي. وانا كمان رايح. لوين تحضر حالك؟ لا رايح على المكتب ربع ساعة، احكي مع هذا الزلمة وارجع. ربع ساعة؟ ايه ربع ساعة. اكيد؟ اكيد. طلع فيي حياتي، شو لون عيوني؟ بني. إذا بدك تضلك شايفهم بني وما تشوفهم حمر ما بتتأخر عن ربع ساعة بالمكتب. okay حياتي، طيارة طيارة طيارة. هن هيك رجال، لازم الوحدة دايما تفرجيهم العين الحمراء حتى يعرفوا قيمتها ويتصرفوا مثل ما لازم يتصرفوا. عيني عافرت ميلي، عيني عافرت ميلي. ما تواخذني استاذ نعمة تأخرت عليك. ولا يهمك استاذ، ما بدي ناطق الا 5 دقائق. اهلا وسهلا فيك، تفضل تفضل. بتحب تاخذ شيء استاذ نعمة؟ لا السكرتيرة كفت ووفت. ايه اهلا وسهلا فيك. بما انه نطرتك 5 دقائق استاذ نعمة ما بقى رح اخذ من وقتك اكثر من هيك. بخصوص القضية ان شاء الله تكون نتيجتها لصالح شركتك وكل شيء تمام وما تعتل هم. على كل حال اللي بيكون موكل محامي مثل حضرتك يمثل شركته اكيد ما رح يعطل هم ابدا. إيه طول عمرك. شو عندهم؟ ما في مرة بيجي بلاقي هالسكرتيرة هون برا؟ حماتها؟ ولك يا فادي كيف بتتركها تروح من دون ما تقول لك انه انا ظاهرة؟ يا حمي بابا يا حي هون بس بتكون يمكن بتكون سعاد في شيء ناقصها بالمطبخ، نزلت تشتري من الدكانة. شد عم شد انت، شد شد شد. لك اخ من صنفكم كله مثل بعض. حماتي بحب اعرفك على الاستاذ نعمة. شرفنا مدام. نايلة بحضرتك. على كل حال انا فالة لانه هيئتكم مشغولين. خدي وقتك ست نايلة، خدي وقتك، خدي وقتك. ايه ايه ايه. ليك يا فادي. نعم. انت بتعرف انه انا مأجرة الشركة. مزبوط. بدي اياك تشيلي المستأجرين منها لان ما عاد فيني طيقهم. okay؟ تكرم عينك ما تعصبي حماتي من شيله. شي بعصب. خلص. ليك وخليهم ما يدفعوا اخر شهر، ما بدي، بس يتركوا يحلوا عني، نزعوا لي الشاليه. الله يرحمك يا سليم، الله يرحمك، كان شايل كل الاشياء عني. ولا يهمك يا حماتي، خلص رح شيلهم وما يدفعوا اخر شهر كمان. طيب انا رح فل، ما تاخذوني، sorry ازعجتكم. الله معك يا ست نايلة. لا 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 لا، انا بعرف الطريق لوحدي. ليك يا فادي، ليك بتقلها لسكرتيرتك تعطيك خبر لما ما تظهر، فاهم؟ فاهم فاهم بأمرك. يه. ما تاخذنا استاذ نعمة. ولا يهمك استاذ فادي. نعم. دخل سمعت حماتك عم تقول الله يرحمك يا سليم، هيدا جوزها اللي ميت؟ ايه صح جوزها، الله يرحمه سليم، الله يرحمه لسليم. نعم. ايه والله تعالى الله يرحمه. الله بلا فيها شو بدي لك. الله يرحمه. الله يرحمه. خاطرك استاذ. الله معك. ميرسي كثير. الله معك، نبقى نتحاكى. الله معك. موفق استاذ نعمة. ميرسي. الله معك، موفق. قالوا عم يسألني إذا جوزها اللي ميت، ولك اللي بيكون عنده هيك مرة أقل شيء يموت، لك أقل شيء يقتل حاله، يعوز حاله، لك يولع بحاله. وينك سعاد؟ وينك أكلنا بهدلة من وراكي؟ شرفي على المكتب. شو يومي خلصتي؟ ايه خلصت. شو حلوين شعراتي؟ كتير. ميرسي. خليني اخذ رأي شاب. حلوين؟ ايه كتير مبينة حلوة، روعة. thanks. أنا وصلت. اجا باب، خلينا ننزل. برافو فريدي، قلت لها مثل ما قلت لك. ميرسي. لو قلت لها مش حلوين كنا بقينا لبكره. يا اولاد وين صرتوا؟ تاخرنا. ايه؟ انا جاهزة. ايه اهلين، اهلا. وانا كمان. يا اهلا وسهلا. وانا كمان. اهلا بفريدي. اخواننا الباوي يا كريم. هلا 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 جيت. ايه امك وين؟ يا كريم خلصينا. لك حاجة تصرخ، جيت. ها يلا كلكم جاهزين؟ ايه. ليكوا شو رح نعمل؟ هلا رح نروح نتغدى، المصاري بجيبتنا، ومن بعد الغداء رح اخذكم كزدورة ونلعب بمدينة الملاهي. فينا نروح سينما؟ ايه please please please. لا سينما كمان؟ لك ايه فادي، يلا هيك هيك دحرنا اليوم. وسينما كمان. إيه. يلا مشوا عندي، يلا. لوين؟ خير وجيه. تاخذوني معكم؟ لا شو لا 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 شو بقى؟ طولي بالك، رح نتغدى. مدمر مدمر. رح نتغدى يا قوم. بما انه الاستاذ وجيه راح معنا على المطعم، المصريات ما عادوا يكفوا، اكيد صار بدها credit card. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالمشوار. كثير لو ما عذبتنا. طيب bonne nuit. Bonne nuit. اعملي دوش. ابو هيدا ما بحطه؟ حطه بالصالون، هلا بتصل باهله يجوا ياخذوه. امانه صار هون. Okay حبيبي، bonne nuit. Bonne nuit. لك شو bonne nuit؟ طول بالك، تاخذ اختك لفوق، تعال. قومي قومي بيي، قومي قومي قومي، تعال طلع على اوضتها، يلا bonne nuit. Bonne nuit. شو حياتي؟ تعبان كتير؟ لا لا، شو تعبان؟ ما تعبان. يعني بدك انه من بعد ما يناموا الولاد نقعد هيك شوي انا وياك ونكفي السهرة سوا؟ لك اكيد بدي، كيف لك؟ لا بس انا قلت يمكن تعبان. ماني تعبان يا ماما، ماني تعبان يا اما. Okay، لكن رح اطلع حضر حالي. ايه اطلع، وانا رح اتصل باهله لهذا الخواجه اللي ملقح هون، خليه يجي ياخذوه. اخ حلو. مين الرجال عنا؟ مين؟ يو اجانا ما بينسانا. مدمر يا فادي. بيرجع بيقول لي مدمر. يا خيي ليش مدمر؟ شو اللي مدمرك؟ مع اساس انت طلعت تنام ببيتك يا وجيه. لك كيف بدك ياني نام وانا هيك مدمر؟ بيرجع بيقول لي مدمر. يا خيي شو اللي مدمرك؟ ما هلا كنت مقبور قاعد بمدينة الملاهي، ما خليت لعبة ما لعبت فيها، بشار انقبرت اكلت، لك عصير ما خليت عصير ما شربته، ولك انا دافع لك 40 دولار بالمطعم بس اكل، لك اكلت من دون ما اطلع. هلا هيدا شيء وهيدا شيء، شو قولك؟ بنساها؟ لك شو اكيد بعدك ما نسيتها؟ لك ما انت على اساس كل يومين بتغير وحده، هيدي بعدك ما نسيتها. انا هودي عادة يا فادي انا اللي بتركهم، مش هني بيتركوني، بس لولو هيدي هي اللي تركتني. لك خرجك لتتعلم. ما قلت لي بنساها؟ لك ينساك الموت، لك انسي، مش تنساها، نسيني الي يا خيي، نسيني اني جارك يا خيي، بدي اطلع نام، بدي نام. شو بدك تنام؟ ما بدنا نحضر فيلم؟ اي فيلم؟ لك ما بعدنا واصلين من السينما. جايب لك معي فيلم غير شكل. سقافي. سقافي؟ كله تبويس. كله تبويس؟ ليك اسمه غابة من السئان. غابة من السئان. لك وجيه، معك 5 دقايق بس لتفرجيني هالسئان عم بيغزلوا غزل على الدرج انت وطالع على اوضتك. شو بفهم من حديثك؟ ما بدك نحضره سوا؟ اكيد ما بدنا نحضره سوا. خلص هيك؟ خلص هيك. مش عقلك يا فادي، الحق علي انا جاي اسهر مع واحد فاشل مثلك. ليك؟ نعم. بتعيرني ال DVD. انا طالع، انا طالع، انا طالع. ما؟ شو هذا؟ يا دلي انا مين جاي لعنا بهالليل؟ قوم فز افتح. طولي بالك، شو عم بيقولوا؟ اللي عم بيصرخوا فريدي فريدي فريدي. ولك نسينا هذا الصبي الصغير فريدي نايم بالصالون، ما دقينا لاهله. ولك هيدي عملة بتعملها، هيدي عملة بتعملها، ولك قوم افتح لهم الباب قبل ما يكسروه. طولي بالك، هيدا بيو عنده نادي رياضي وبيعلم تايكوندو. Take care لكن يلا قوم فز. عم بدي فقعنا شي بوكس. لا لا، شو بدي فقعك شي بوكس؟ لك شو عم تعمل؟ عم لف المنشفة بلكي فقعنا بوكس لنحمي حالنا. لا زلمة محترم كتير ما بيفقع بكوسة. يا دلي أنا كنه عن جد يفقعوا شي بوكس. لا لا زلمة محترم كتير، ما معقولة يعملها. لا لا لا، ما ببد ايده. أهلا وسهلا. فقعوا بوكس. عيني عافرت ميلي، عيني عافرت ميلي. لا مش معقول عجقة السير انه ليروح. اهلا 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 بالاستاذ. خير يا عمي، عندي موعد معك وانا ناسي؟ لا انا ما عندي موعد، بس عايزك بموضوع. خير، شو في يا استاذ نعمة؟ والله من وقتها من امبارح في الليل لحد اليوم عم فكر يا استاذ. عم بتفكر بشو؟ بحماتك. نعم؟ من وقت ما اجت امبارح ولحين ظهرت حسيت بشي ضربني على راسي. لا باين عليك مضروب على راسك انت. عم تحكي عن حماتي؟ استاذ فادي انت بتعرف انا رجال اعزب، بدي مرة توقف حدي. تكون صديقتي وحبيبتي ومرتي. نعم؟ ما تكون عم تحكي عن انت استاذ نعمه انعجبت بحماتي؟ شو بدي اقول لك، مش عجبتني وبس، دمرتني. نعم؟ شو قلت؟ عيد دخيل اجراء. دمرتني. لك شو دمرتني؟ ماشي يا خيي، يا عنا جنات يا العالم جنات، لك شو هالكلمة الماشية بالبلد بهاليومين؟ بدي منك استاذ فادي شغلة، لو طلعت تقلي تعمل شي لقاء عندك بالبيت، كون انا وتجيب حماتك وماشي شي بالموضوع، بركي بصير في نصيب. نعم؟ لك يا استاذ نعمه، انا ما عندي مانع، بتعرف انه انت طلباتك اوامر، بس انت مأكد انه حماتي اللي عملت فيك هيك؟ انا متاكد ونص. عال يا استاذ نعمه. طيب انا رح احضر شيء الليلة، يعني ناخذ كاس سوا ورح اعزم حماتي وان شاء الله يصير في نصيب. هذا الشيء بشرفني. لكن بنلتقى عشية. نلتقى. نلتقى عشية. الله معك استاذ نعمه، موفق. الله معك، موفق موفق استاذ نعمه. هيدا الاستاذ نعمه الله ناعم عليه بكل شيء الا بالذكاء، انه ما مات، ما شاف مين مات. ما بعد عم نحكي عن سليم، الله يرحمك يا سليم. والله لتقبرهم كلهم على ايامها. حماتي وبعرفها. hi مامي. hi حبيبي. فوتي. ليك خبريني شو قصة هالسفرة يلي اجت هيك بسرعة؟ ندون عملت group نسوان ومسافرين سوا كلنا نعمل shopping. shopping؟ وجوزك عرف؟ اكيد عرف. ايش قال لك؟ حياتي فدو، قال لي سافري ما تعتلي هم شي وانبسطي. يا تخبريني شو مبسوطة انت. ولي ما في حدا بهالبيت طالع مثلي. شو في هلا؟ شو في ماما؟ شو في؟ شو في انه الرجال عم بيقول لها لمرته روح اعملي shopping، ما بينق عليها، ما بيخرب لها حياتها، ما بيقول لها والولاد والبيت والى اخره الى اخره الى شو بيكون؟ بكون رجال متحضر، بكون رجال بيفهم، بكون رجال بحب مرته. يا عمي هبلة هبلة هالبنت هبلة، يا دل عليك شو هبلة. ولي لما الرجال بيقول لها لمرته روح اعملي shopping سافري، شو بكون؟ ما بده اياها الصرفة تفل من البيت يفرض على راسه؟ شو؟ شو؟ يا مأمني للرجال، يا مأمني المي بالغربال. حرام عليكي، فدو غير. فدو غير. ولي اسأليني لإلي، اسأليني لإلي. المرحوم بيك كان يقطع لي كل شهر 2 ticket ويقول لي روح اعمل ال shopping، وانا فكر انه بحبني لاني هبلة كنت وبده اياني اروح شم الهوا وايه وهيك وهيك. انا فيلم من هون، هو يروح ياكل هوا من هون. حرام عليكي، بيي ما كان في احسن منه. يا عمي ما بقول لك هبلة هبلة، كيف بدي فهمك؟ كيف بدي فهمك انه الرجال كلهم ما بيتأمن لهم، كلهم خاينين. ولك بيقولوا للمرأة انه انت حلوة وانت، بيقولوا لها انه بدي نعملك سعيدة، وهن بيكونوا عم يستمسروا لحالهم. قولك هيك؟ هيك لكن هيك ونص. صفلة، انا قلت لك نبهتك وانت الصفلة. معقول؟ هلا لما يجي فادي رح ارجع افتح معه الموضوع، رح دس النبض. إذا حسيته عن جد منه مصدق يبعتني رح بطل سافر. إيه، على قلبه؟ بقعد على قلبه. بقعد على قلبه. بقعد على قلبه. عيني عسلت ليلي. كل الحق عليك، لو ما طلقنا ما كنت وصلت لهون. ولك أكتر ما في عملته حتى أرضيكي، وهمك على كتافي شلته، ما بين فيكي، ما بين فيكي. قال له جازي وجوزتك، بس حظ منين بجيب لك؟ وين هي؟ طيب. وانت يا لولو وين؟ تعال. رح اشخطك مثل ما شخطت غيرك قبل. ويحرم علي اني حب من بعد هلا. خلص هيدي اخر مرة، اخر مرة يا لولو. رح اعلقك حدون. نعم. كم مرة صرت قايل هي آخر مرة؟ 1 2 3 4 5. خلص، بس يصيروا نص دزينة بوقف. ايه سعاد، مين طلبني؟ الأستاذ نعمة، ما الصبح كان هون، شو بده؟ حوليه يا عمي حوليه. أهلا أستاذ نعمة، خير في شيء؟ لا لا بعد ما حكيتها لحماتي. لا لا ما يهمك، أكيد أكيد، لا الليلة عندي خلص، أكيد أكيد. لك حماتي بدها تجي أكيد، لشي رح تصدق إنه أنا أعزمها على كاس عندي بالبيت. أي ساعة بتحب تجي أستاذ نعمة؟ بنقول 8، منيح 8، لكن ناطرينك. أهلا وسهلا فيك أستاذ نعمة، موفق، الله معك الله معك. إنه في حدا بالعالم بينغرم بحماتي، والله صدق المثل اللي قال ولكل سوسي إلها كيال أعمى. عيلي عفرد ميلي. شو حياتي؟ أهلا أهلا. هلو كنون. أهلا أهلا. لك شو هالأهلا أهلا القوية هيدي؟ لك حياتي، أنا هلأ كنت عم براجع ضميري وكنت عم فكر كل النهار، وما بعرف أنا حاسة هيك شوي بالذنب. يعني إذا أنت منك كتير حابب إنه أنا سافر، أنا بلغي سفرتي. لا لا بالعكس، أنا بدي إياك تسافري حياتي. شو هلا إذا بدك للمزبوط يعني حياتي، أنا بفضل نسافر سوا، بس لا لا روحي انبسطي واعملي shopping واعملي بدك إياه. يعني بدك إياني سافر؟ أكيد. لك لك أنت شو؟ لك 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 أنت شو؟ لك هيك على عينك يا تاجر بتقلي إياها بوجهي، إيه بدي إياك تسافري؟ لك أنت شو بتفهم من رجال مرته بتقله بدي سافر بقول لها روحي؟ لك شو بتفهم من رجال مرته بتقله بدي سافر بقول لها إيه روحي مثل ما بدك، اعملي اللي بدك إياه، ولا بيسألها كم نهار ولا بنكد عليها ولا بقول لها البيت ولا بقول لها الأولاد. لك شو بتفهم شو بتفهم؟ أمك كانت هون؟ جاوب. حماتي كانت هون؟ ايه ايه كانت هون. هياها. جاوب. رح جاوب رح جاوب. لك حياتي، ما أنا إذا بترجع لي، نحن بنحب نكون سوا بالسفر، بس بما إنه أنا عندي شغل وأنت بدك تسافري مع أصحابك تعملي shopping، أكيد رح أقول لك روحي، وأكيد ما رح نكد لك عيشتي. وأنت شو رح تعمل بغيابي؟ والله ساعدني أنا شو يعني بدي أقعد بالبيت وبدي انتبه على الأولاد. وشو بعد؟ شو بعد؟ شو بعد؟ بدك تتلفن لي كل يوم 5 6 10 30 60 مرة حتى تطمني عنك وعن الأولاد. إيه خلص تكرمي. ولك يا فادي، إذا شي مرة، إذا شي مرة أنا جربت تلفن لك وطلع خطك مسكر، وإذا طلع خطك مسكر قسما عظما يا فادي لحتى تشوف العين الحمراء. لا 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 يا حياتي، شو مسكر؟ أنا أصلا ما بسكر خطي ليلا نهارا، ولك بنام وبحط التليفون مفتوح حدي. إيه فإذا جرب جرب اعمل جهدك ما تروح على مناطق ما فيها إرسال. يا لا تكرم عينك غيره. هدي. شو هذا؟ عملت لك هالليستا. ليستا؟ كتبت لك فيها كل مواعيد اكتيفيتيات الأولاد حتى تبقى تاخذهم وتجيبهم كل يوم. شو ايه غيره؟ كتبت لك كمان رقم الدكتور سالم، يعني بركي حدا من الأولاد مرض أو حس بحرارة أو حس بشي حتى تاخذهم عند الحكيم. حاضر. هيدا رقم الكلينيك، وورا كتبت لك رقمه الشخصي كمان، بركي صار ما صار بالليل والكلينيك مسكرة. حاضر. وكتبت لك كمان كل نمر تليفونات اصحاب كل الاولاد، لانه بتعرف الاولاد بحبوا يروحوا عند اصحابهم حتى تبقى تلفن لاهاليهم وتاخذ المواعيد. حاضر. وكتبت لك كمان كل عناوين اصحابهم حتى تبقى تاخذهم وتجيبهم، بتعرف انا اولادي بحبوا يزوروا وينزاروا. حاضر. كتبت. حاضر. خلص يا عمي ما بدنا اياك تسافري، انا حياة اصلا انا من الاساس كريم انا ما بدي اياك تسافري. يا اختي لشو الانسان بده يسافر؟ ينقبر يقعد ببلده. الصخرة محلها امطار. انا باخدك بلبنان بكسرك بخليك تعملي shopping، ليش بدك تسافري كل ما تشوف؟ يعني ما بدك اياني سافر؟ لك ما بدي اياك تقومي عن الصوفا. okay. هيدا هو الجواب يلي كنت عم فتش عليه. هلا صار فيي سافر. عيلي عفرد ميلي. نايا يومي البابا بده ايانا. لك نايا شو عملتي؟ ما عملت شي. لك كيف ما عملت شي؟ ليه بابا بده انه ننزل؟ بعت ورانا على اجتماع. اجتماع شو؟ ما بعرف. لك الله يستر يا كريم، ما تكون عملك شو عملة. انا؟ سألي حالك انت بتكوني عاملة. دي ما عملت شي. طب اذا كلنا مش عاملين شي لشو عمل هالاجتماع؟ يلا خلونا ننزل. لك بقص اجري اذا ما كان واحد منهم عامل شي. عيلي عفرد ميلي، عيلي عفرد ميلي. أولادي الأعزاء، أحبائي، فلذاتك. شو بدك يا باب؟ اليوم نايا كسرت البوز زهر وضيعت مفتاح الحمام، وكريم طبش باب البيت وكسر القفل، حاول يصلحه بس ما زبط معه. بدك شي بعد؟ فينا نفل؟ كل هودي صار اليوم؟ بخبرك شو صار امبارح؟ لا يا عمي ما تخبريني، مش وقت هلا. اسمعوني بيي، اليوم اجتمعنا شوي شوي عليهم فادي حتى خبركم. ما تخبرهم اياها بسرعة فادي، حضرهم نفسيا انه امكم لا حيتحطم. رايحة كم يوم مسافرة تعمل shopping. ايه شو؟ شو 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 شو؟ اسمعوا مش عم رايحة تعمل shopping بيي، فبدي اياكم تروقوا وتطولوا بالكم. بس ما تخافوا، بيكم باقي معكم. ليه؟ شو عم بيقولوا لي ليه؟ لك شو ليه بيي؟ هيك بدنا نترككم لحالكم هون انتم بالبيت؟ لك ما امكم مسافرة، مين بده يهتم فيكم؟ حياتي حياتي، لك كيف منهارين، لك كيف هن زعلانين. يا حياتي صغار، يا حياتي صغار. حبيباتي، بعرف بغيابي رح بتحسوا باليتم، بعرف بغيابي رح تستفقدوا، رح تشتاقوا، رح تحسوا بالحرمان، بقلة الحنان، بس بيكن ما رح يترككن. صح، بيكن رح يبقى معكن. مزبوط، بيكن رح يطعميكن ويشربكن، رح ينيمكن ويفيقكن. نعم، رح يبقى معكن ليل نهار، بيكن رح يرعاكن. صح، وريف بدنا نرعاهم. حبيباتي، نعم، بدي اياكن تعرفوا انه انا مش انانية ابدا. اوعى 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 تفكروا انه انا مسافرة بس لاعمل shopping لإلي. لا، اعوذ بالله، لا لا، انا رح اعملكن shopping الكن. لا، انا رح ضحي بحالي وروح 3 4 5 ايام بس لحتى اشتري لكم اغراض الكن. نعم، رح جيب شنطة ليومي. ايوه، وشنطة لنايا. ايوه، وشنطة لكريم. ايوه، وشنطة لديا. لديا، شنطة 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 على الماشي. ايوه، كل واحد شنطة، كل واحد شنطة. وبيكن رح يكون كتير حنون معكم. نعم، شو ما بدكن بتطلبوا منه. بيكن هو رح ياخدكن ويجيبكن. بيكن هو رح يعملكن اللي بتحلموا فيه. طبعا، ولا رح تحسوا بغيابي. انا رح اجيب لكم كل شيء بتتمنوه. صح، انتوا اكتبوا شو بدكم وانا بجيب لكم. طبعا، ماما رايحة بطيارة رجع بالشحن بإذن الله يعني. نعم. خلص انت هيدا كل همك، همك ال shopping، مش تطلع بالولاد. شوف كيف نفسيتهم منارة، ليك ليك كيف هن، ليك ليك وجون كيف سودا. لك هذا أكثر واحد منهار فيهم، لك شوفي حياتي هذا منهار كثير. هون نايا منهارين، منهارين قبل كان من أسبوع. قوموا أولادي انهرتوا ما فيه الكفاية، يلا معكم موفقين. لكن حزن، لكن الميات بالارض، لكن عم بشرش من دموع. حياتي حياتي، انهاروا الاولاد يا فادي، انهاروا، تحطموا تحطموا، حطمت اولادي، حطمتهم حطمتهم. الو، ايه بكره عامل عندي party بالبيت، بدك تعزم الشباب والبنات كلها، okay? يلا bye. الو نانا، بكره عامله soirée pyjama، قولي للكل ايه عندي بالبيت. ايه okay bye. الو فخاتي، بكره عامله كرمس بالبيت، تجي؟ okay. امي مسافرة وهعمل حفلة، بس يا ريت ما تجيش على غفلة. ولا جيراننا تقلق عنا ولا الكهرباء. صحتين صحتين حماتي. عيبك. يلا كارول كاسك، تروحي وترجعي بالسلامة. thank you. كاسك ماما. كاسك. كريمة تاكلي هم، أنا عيوني دماغي هون. merci mom، merci فدو. حبيبتي أنت. رح اشتاق لك كثير. وأنا كمان. حياتي حياتي، ما رح اتأخر يا مامي، كلهم كم يوم. مين اجا؟ أنا. ايه افتح افتح والله عجل. صحتين حماتي. عيبك. منور البيت. مساء الخير. لا وجيه، اهلا اهلا. في يا جماعة خير مجمعين هيك، في شيء؟ وجيه أنا مسافرة بكرة أو فدو عمل لي سهرة. عن جد؟ وما بتقولي لي؟ لشو؟ لنتعذب ونطلع لعندك ونعزمك ونحكي ونقول لك يا وجيه انزل، ما انت هيك هيك حتنزل وحتلزق وحتجي وحتجي. طيب معوقة شيء؟ لا بس كم يوم. احسن احسن. دخلك فادي؟ ايه. بينضربك هالبوكس على عينك؟ إيه لا بابا، مش بوكس، هذا تفكشت، فتت بمسكة الباب فوق بالأوضة. كذب. برافو كريم، الله ياخذ بيدك. عرفتي كريم؟ أنا خلاص تركت للولو وشلتها من راسي. عن جد؟ برافو يا وجيه. لكن ليش في وحدة فيها راس تطلع فيك؟ مهضومة. ايه انا بفتح. ايه افتح افتح لتشوف. والله اهلا وسهلا. شوف عم تاكل؟ bonsoir. اهلا. استاذ فادي موجود؟ هذا الاستاذ نعمة، فوت فوت استاذ نعمة، فوت فوت استاذ نعمة، استاذ نعمة. شو جايبه؟ اهلا اهلا. شو جايبه هلا؟ اهلا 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 بالاستاذ نعمة، اهلا وسهلا فيك. اهلا اهلا. شو؟ مشتاق لك؟ عزك عزك، تعال تعال. اهلا بالاستاذ. bonsoir. يا عمي ليش معذب يا استاذ نعمة؟ ليش معذب؟ ميرسي كثير، كلك ذوق. نصه لامك اهو. لإلي؟ ايه. طيب بنتي بدها تسافر، okay فهمنا، بس انا لشو بدي افهم؟ ايه اهلا اهلا بالاستاذ نعمة، تفضل تفضل. فيك تقولي اعجاب. ايه ايه ايه. اهلا اهلا. بحب اعرفكم على الاستاذ نعمة. يا اهلا اهلا. الاستاذ نعمة عنده شركة وانا محامي شركته. هو عنده شركة؟ إيه طبعا. يعني زلمة مقتدر. محشى مصاري. لك يا اهلا يا اهلا بالاستاذ. الاستاذ وجيه جاري. اهلا. الاستاذ وجيه جاري، اهلا وسهلا فيك، اهلا وسهلا فيك. استاذ فادي. إيه نعم. اذا في مجال تحط لنا شوية موسيقى ناعمة تنرقص عليها. يا حبيبي انا بحب الهدوء، خلينا هيك هاديين مع بعضنا وبلا موسيقى بلا بطيخ. فظيعة قوية، شو بحب المرأة القوية. إيه اولاد اولاد يلا على النوم، يلا على النوم اولاد يلا. يلا bonne nuit mom. وانا كاتب على هالورقة كل الاغراض اللي بدي اياها من السفرة. ورقة قال. وهون اغراضي. يلا. لكن كريم، لكن انا بكره بتوصل لك الليستان عني وعن برتاز. استاذ نعمة شو بتحب تشرب؟ اذا في مجال ويسكي. ويسكي؟ ويسكي؟ طبعا. رح جيب 3 اناني ويسكي ليقدر يبلعها لحماتي. اقل شيء. يا اهلا اهلا. تفضل تفضل. يا اهلا، كيفك؟ كيسك. يلا يلا يا اهلا، بلش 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 يا اول، بلش يا اول، معلش معلش. يلا معلش يلا. شوفي فادي، شوفي تركين الناس لحالهم برا وجبتني لهون، شوفي. أنا أصلاً عملت هيك لأنه الأستاذ نعمة مغروم بأمك كتير. شو؟ وطلب مني أعمل سهرة وأعزمه عليها وتكون هي موجودة. يعني هيدي السهرة اللي عملها مش عملها كرمالي أنا؟ لك أكيد كرمالك، بس أنا استغليت الظرف، وبما إنه أمك موجودة قلت هلا خلينا نتركهم لحالهم، بلكي بيحكوا مع بعض بصير في نصيب. ولك منك هين يا فاشل. شو تركتوني مع هيدا تقيل الدم وفي القدو؟ حماتي وطي صوتك يا حماتي. امي شو رايك فيه للاستاذ نعمه؟ يخرب بيته ما بينطق ما بينطق. من وقت ما تركتونا لحالنا هو نازل فيه غزل واشعار، وانا ما بطيق اسمع شعر. إيه شو بدك احسن من هيك؟ الزلمة معجب فيكي. اي يعجب فيه يصطفل، بس بدك انا انعجب فيه. شو يعني؟ ما مشي الحال؟ لا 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 لا، من وقت ما رحته قرب صوبي هيك، قعد حدي وقال لي انا معجب فيك. ايوه. وانا حابب اعزمك على العشاء. ايه حبيبتي، وانت شو قلتي له؟ قلت له حل عني حل عني، غببت لي على قلبي. يعني ما مشي الحال؟ لك يا حبيبي عم بتقلك قالت له خببت لي على قلبي، لك كيف بده يكون مشي الحال؟ ايه بس يا حماتي اعطيه فرصة ثانية، بلكي بيمشي الحال. ايه امي كرمالي انا. ليك تقبريني كرمالك انت رح اعطيه فرصة ثانية، بس بتعرفي ليه؟ ليه؟ لأني لي زمان ما سمعت كلام حلو. العال هيك لفوت نقعد معه عيب. ليك فادي. ايه بس بدك تعزمه تاني مرة قلي حبيبي مشان حضر حالي. لا لا لا، شو تاني مرة عم دق الحديد وحامي، الزلمة مغروم فيك ويا حواني، بنخليه في البلاد، روح احكي معه مشي امورك، يلا بلكي بصير في نصيب. بس هلا ما رح تزبط. لا ليه ما بدها تزبط؟ الزلمة لك الزلمة جاي مضروب على راسه، هلا بتزبط عمتي. عم قال لك ما رح تزبط. لك بتزبط، اذا فل من هون بيوقع بيعرف انه بده ياخذ مصيبة، هلا بتزبط يا عمتي. ما رح تزبط. لك بتزبط، صار شارب 3 اناني ويسكي، لك هلا شايفك بريجيت باردو، لك بتزبط. ولك عم قول لك ما رح تزبط. لا والله؟ لاني شحطته. شو؟ فل نفد بريشو. وصلت لور، يلا يا اطفال. وصلت بنت خالتها لكريم، صفوا قصير قدام طويل ورا. ايوه حاضرين؟ اهلا. انا جيت. رح تجيك موجة، انت شو جابك هلا؟ لا شو في؟ شو في؟ لور بنت خالتها لكريم جاي تساعدني بغياب كريم. ايه يا فرحتي. وصلت وصلت، تحضروا قصير قدام طويل ورا. تعال هب. ايه انا مدمر.